كان يتعرض عليك انه يكون عندك القدرة انك تنجم تسمع العباد فاش تخمم تقبل؟ قبل ما تتسرع وتقول اي، كمل الفيديو للاخر. كان جات عندك القدرة هذه، نأكد لك علاقاتك باش تتضر، لأنه العلاقات من أساسياتها الكذبات البيضاء أو المجاملة. مثال: لبست لبسة جديدة وقابلت شكون، اش قالك في ال outfit؟ اي صح bro، ينجح ذوق الالوان متاع انسان مهبول. انت كان سمعتها، اول حاجة علاقتك بالسيد هذاك تفسد، ثاني حاجة ثقتك في نفسك تتمس، في حين انه الشخص هذاك مش بالضرورة رايه صحيح. تعديت قابلت صاحبتك، هاي حاضرة باش نخرجوا؟ هي اكيد، من البارح وانا نستنى، يا ليتو ما قال لي نخرجوا اليوم. انت لهنا اكيد باش تتنبز وتاخذ في خاطرك وتقول لروحك هاي ما عادش خارج معاه. اما انت ما تعرفش علاش قالتك هيك، تنجم تكون تعبة والا مريضة وحشمت باش تقولك. هاي صباحت تخدم وسمعت زميلك قال عنده افكار كي وجهه. يا اخي انت وليت متردد تعرض افكارك، في حين انه اول حاجة وجهك باهي، ثاني حاجة هو فقط غير منك ينجم يكون. تعديت للجيم تترينا، سمعت ال coach نعرف بنات اقوى منه، واللي هي حاجة تنجم تفشلك، وكان ما سمعتوش راك كنت كملت تترينا وراك حسنت بدنك. توا نرجع للسؤال: كانت تتعرض عليك القدرة هذه، تقبلها ولا لا؟